السلام عليكم. كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتمنى يكون كلشي بخير. Donc اليوم غنحاولو نشوفو واحد l'exercice اخر، exercice numéro 6. Donc la dernière séance كنا شفنا l'exercice numéro 5. طبعا باقيين في chapitre الاولاني، budget de vente. Donc بالنسبة l'exercice، انا غادي ننزل لكم في ال groupe واتساب باش تتبعوا معايا وتعرفوا les données اللي كاينين تما في l'exercice. اذا بالنسبة بزاف les groupes كنت وقعت معاهم تقريبا في هاد l'exercice هذا، نحاولوا نخدموه دابا ونكملو عليه، من غير ال groupe اللي كان عندي الاولاني في اكس مات، déjà كنت شفتو معاهم مزيان. اذا exercice 6 كيقول لك: la société Chrono est spécialisée dans la production d'engins de chantier. Vous disposez d'une statistique des ventes trimestrielles, entre parenthèses en volume, de l'engin P205. صافي، اذا اولا حنا نكونو كندرسو les ventes trimestrielles، يعني نكونو كنخدمو ب les trimestres. مزيان. Donc ces ventes ont été observées au cours des 5 dernières années, l'annexe numéro 1. صافي، donc تعطات لك واحد l'annexe تما. Bon، بالنسبة لل travail à faire ديالنا، premièrement كيقول لك: dégager la tendance de l'évolution des ventes trimestrielles de P205 en fonction du rang du trimestre par la méthode des moindres carrés. إذن أولا في la première question كيطلب منا باش ننزلو la fonction d'ajustement linéaire. صافي، مزيان. طبعا كيزيد يأكد عليك تما، كيقول لك en fonction du rang du trimestre. صافي، يعني حنا نكونو خدامين les ventes trimestrielles. مزيان. اذا كما كنعرفوا، طبعا اول حاجه خصنا نعملوها normalement باش نقدروا نوصلوا لواحد la droite d'ajustement linéaire هو اننا ننزلوا الطابلو ديالنا. صافي، كما قلت لكم في l'exercice اللي فات، l'exercice الاخراني، ستة les colonnes الاولى، donc من x i حتى x i ناقص x barre au carré، هاد ستة les colonnes هادو donc كيكونوا كافيين باش انك تحسب واحد la fonction d'ajustement linéaire. صافي، c'est-à-dire la droite d'ajustement. Voilà. اذا طبعا حنا غادي يكونوا déjà عندنا x i ديالنا، عندنا y i ديالنا. L'exercice ضروري غادي تعطاو لك. Donc بالنسبه ل x i قلنا هو le rang، ياك؟ هو الترتيب ديال les trimestres اللي غيكونوا عندك. Donc هنا خصكم تردوا البال. الا مشيتي معايا l'annexe رقم 1، donc عطاوك تما les trimestres وعطاوك تما les années. Donc اذا رجعتو تكومباريو هاد l'exercice مع l'exercice 4، بالنسبه للطابلو كيفاش تعطى لكم، فحال اللي غنقول لك في exercice 4 كانوا تعطاو لك les trimestres هنايا مثلا و les années كانوا تعطاو لك هنايا، ولكن تبعوا معايا في l'exercice غتلاحظوا ان دابا يعني les années جاو يعني في هاد الجهه هادي و les trimestres تعطاو لكم هنايا. طبعا خصكم ضروري تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع الطابلو. واضح، هو نيتو راه غير présentation ديالو مبدله وصافي. صافي، مزيان. اذا دابا حنايا normalement ملي غنجيو ننزلو x i ديالنا، donc puisque تما عندنا 5 سنين، يعني عندنا n، n plus 1، n plus 2، n plus 3، n plus 4، عندك 5. يعني شحال غيكونوا عندك les trimestres؟ كنعرفوا ان حنا كل عام فيه 4 les trimestres، اذا 4 في 5 غيكون عندي 20 trimestres. صافي، انا نزلتهم الرتبة ديالهم: 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. صافي، وعملت لكم هنايا حتى العيمان بحال دائما باش ما تكونوش، يعني باش ما تدوخوش ملي تكونوا خدامين. صافي، إذا عندك هنايا العام الأولاني هو n، 4 les trimestres ديالو: 1، 2، 3، 4. ال trimestre الخامس طبعا غيكون هو ال trimestre الأولاني ديال العام الثاني اللي هو n plus 1. عاود ال trimestre السادس غيكون هو ال trimestre الثاني ديال العام الثاني اللي هو قلنا n plus 1، وحنا ماشي. صافي، مزيان. اذا في ال total غيكونوا عندنا 20 les trimestres. واضح، مزيان. بالنسبه les ventes، قبيله قلت لكم ردوا البال مع présentation du tableau. اذا les ventes، دابا نسينا ال trimestre الاولاني ديالك قلنا هو ال trimestre رقم 1، ياك؟ يعني ال trimestre رقم 1 هذاك هو ال trimestre الاولاني د l'année n. شحال عندك تما في les ventes؟ في ال vente ديالو عندك 110. صافي، واضح. يعني دابا ملي غادي تنزل y i، علاش انا قلت لكم ردوا البال مع présentation du tableau. واضح؟ دابا ملي غادي تنزل y i ديالك، غادي نمشي l'annexe وما غادي نمشيش normalement، هذا ما غاديش عمودي، غتمشي افقي. واضح؟ غادي تمشي افقي، horizontal، صافي. Donc العام الاولاني ديالك، اربعة les trimestres الاولانيين، ها هما les ventes ديالو: 110، 90، 75، 150. صافي، مزيان. عاود العام الثاني ديالك هو n plus 1. Donc le premier trimestre في العام الثاني اللي هو n plus 1 بعنا 130. في le deuxième trimestre عاود في n plus 1 بعنا 100. صافي. Donc قلنا غنكونو كنمشيو horizontal، افقيين. صافي. انا كنهضر على ديك l'annexe اللي عندكم تما. واضح كيفاش غتكونوا كديو y i وتنزلوه؟ صافي. اما اذا رجعتو l'exercice 4، غتلاحظوا ان كنا كنمشيو vertical، يعني عموديين. كنا كنديو ديك les trimestres هايدا، يعني كانوا عموديين، كنا كنديو ديك les valeurs ديال y i يعني vertical. دابا هنا لا، horizontal. Donc هادي غير بالنسبه ل présentation ديال الطابلو اللي غتعطيك هي وصافي، يعني ما كاينش شي واحد شي حاجه اللي هي مثلا غتخلق لك مشكل ولا خصك غترد البال وصافي. ما علينا. اذا قلنا x i ديالنا من 1 حتى 20، y i ديالنا هما هادو. صافي، مزيان. اذا طبعا دابا حنايا قلنا ضروري خصنا نكونو كنزيدو بعض les colonnes باش نقدرو نحسبو la droite d'ajustement. شنو هما؟ قلنا هما x i ناقص x barre، y i ناقص y barre، والضرب ديالهم واحد colonne اخرى اللي هي x i ناقص x barre au carré. اذا قبل ما تزيد سينا هاد les colonnes هادو، صافي، une fois تنزل x i ديالك وتنزل y i ديالك، غتجي غتحسب لي x barre. اذا x barre est égal la somme ديال x i divisé par n. La somme x i هي هادي، هي 210 divisé par n. n يعني العدد ديال les trimestres اللي عندك في l'exercice. عندك 20 trimestres، 20 ديال les trimestres. اذا 210 divisé par 20 est égal 10,5. هادي هي x barre ديالنا. صافي. بالنسبه ل y barre ديالنا، غتكون هي سيغما ديال y i divisé par n عاود. اذا سيغما ديال y i هي هادي هي اللي عندك هنايا. صافي، 2563. صافي، هذيك هي sigma y i. غادي نقسموها على n. قلنا n هو العدد les trimestres، يعني 20، donc est égal 128,15. هذه هي y barre. واضح؟ مزيان. اذا دابا كيصبح في امكاني باش ننزل x i ناقص x barre، y i ناقص y barre طبعا والضرب ديالو، نقدر ننزل حتى x i ناقص x barre au carré. Donc بالنسبه ل x i ناقص x barre، دابا معروفه la méthode كنظن. x i ديالنا هنايا هي 1. إذا 1 ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 9.5. 2 ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 8.5. 3 ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 7.5. 4 ناقص 10.5 كتعطيك ناقص 6.5. وحنا ماشيين. صافي، le même calcul غنبقاو ماشيين به حتى الاخر. صافي. هاتينا هادي الاخرية مثلا 20 ناقص 10.5 كتعطيك 9.5. صافي. طبعا هاد ال colonne هادي ما غنحسبش السيغما ديالها. واضح؟ مزيان. نجوزو عاود y i ناقص y barre. Donc y i ناقص y barre، عاود اش غادي نعمل؟ غادي نجي هنا، y i الاولانيه هي 110 moins y barre. فين هي y barre؟ هي 128.15. اذا 110 moins 128,15 est égal moins 18,5, pardon, moins 18,15. صافي. عاود هنايا 90 moins y barre, c'est-à-dire 90 moins 128,15 est égal moins 38,15. عاود هنايا 75 moins 128,15 est égal moins 53,15. وحنا ماشي. صافي، نفس الطريقة نكونو كنخدمو بها عاود حتى لآخر مرة. صافي، مزيان. طبعا حتى ال colonne هادي ما غنكونش كنحتاج ال cumul ديالها ولا السيغما ديالها. دابا كنمشي ل colonne اخرى اللي هي x i ناقص x barre مضروبة في y i ناقص y barre. D'accord. Donc هنايا ساهلة، غادي نشبر هادي نضربها في هادي، كتعطيني 172,425. صافي. وردوا البال مع الإشارات هنا، ناقص في الناقص كتعطيك الزائد. هنا عاود moins 8,5 multiplié par moins 38,15 est égal 324,275. عاود هنا هادي في هادي كتعطيك هادي هنا. مثلا عندك moins 6,5 multiplié par 21,85، عندك الناقص في الزائد، donc غادي تعطيك هنايا بال moins، moins 142,025، وحنا ماشيين حتى الاخر. طبعا هاد ال colonne هادي غنكون كنحتاج السيغما ديالها، كتعطيني هنايا 2042,5، d'accord. Donc كيما كنعرفو حنايا، ال cumul د هاد ال colonne هادي، هذاك هو البسط اللي غيكون عندنا في ال formule A. صافي، مزيان. اذا بالنسبه ل x i ناقص x barre au carré، سهله، déjà عندنا ال colonne x i ناقص x barre، donc غادي نجيو غادي نعمل لها ال carré هنايا، moins 9,5 au carré est égal 90,25. هنا عاود moins 8,5 au carré est égal 72,25، وحنا هابطين. صافي، طبعا حتى هاد ال colonne هادي غنكون كنحتاج السيغما ديالها، ها هي كتعطيني هنايا 665، d'accord. Donc كيما كنعرفو، هادي هي اللي غتكون عندي في المقام د A. صافي، اذا مباشرة دابا مورا ما نزلت هاد الستة les colonnes الاولى، كيصبح في امكاني باش نحسب A، بالتالي باش نقدر ننزل la fonction d'ajustement كما كتشوفو هنايا. Donc A شنو غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي قلنا السيغما ديال x i ناقص x barre au carré، ها هي. Donc 2042,5 divisé par 665 est égal 3,071، d'accord. هذه هي A ديالنا. بالنسبة ل B، قلنا كتساوي y barre، ها هي 128، pardon، ها هي، donc 128,15 moins A x barre، ناقص A مضروبة في x barre. Donc A ديالنا هي 3,071 multiplié par 10,5 اللي هي x barre ديالنا. صافي، انا عملت لكم entre parenthèses هنايا حيت الضرب كيسبق. اذا est égal 95,9045. صافي، اذا دابا une fois مورا ما حسبت A و B، كيصبح في امكاني باش نعطي la droite d'ajustement، غتكون هي هادي. Donc y est égal 3,071 x plus 95,9045، d'accord. اذا هنا كنكونو جاوبنا على la première question. صافي، مزيان. اذا دابا هنايا بالنسبه la deuxième question، شنو كيقول لك؟ كيقول لك calculer le coefficient de corrélation linéaire. كما كنعرفو، coefficient corrélation linéaire هو ديك r صغيره، كاملين بكم كنتو شفتوها معايا في la classe. صافي، اذا هنا كيفاش كيقول لك؟ كيقول لك calculer le coefficient de corrélation linéaire entre les ventes annuelles، وسطروا معايا على ديك annuelles، et le rang de l'année. ومن بعد كيقول لك interpréter. طبعا اذا هنا شنو كيطلب منك؟ كيطلب منك باش تحسب coefficient corrélation، ولكن طبيعة الحال ما غتستعنش بهذا الطابلو هذا. علاش؟ لانه هو كيقول لك coefficient corrélation entre les ventes annuelles et le rang de l'année، يعني غتخدم ب les ventes annuelles ماشي trimestrielles. نسينا في هذا الطابلو عندك les ventes trimestrielles. اذا هنا غنكونوا مضطرين باش اننا نمشيو وننزلو واحد الطابلو واحد اخر، غنشوفوه دابا، ها هو باقي. طبعا غنرجع عندك la feuille الاولانيه، ولكن ماشي دابا. اذا بالنسبه la deuxième question غتكون بهذا الشكل هذا. Donc اولا بالنسبه la formule ديال r est égal sigma ديال x i ناقص x barre multiplié par y i moins y barre. لاحظتوا البسط ديال r قلنا فحالو فحال البسط اللي كاين في A. صافي، في la formule A اللي حسبناها في الاول. بالنسبه للمقام، غادي يكون عندنا racine carrée ديال سيغما ديال x i ناقص x barre au carré multiplié par sigma ديال y i ناقص y barre au carré. صافي، اذا قلنا ضروري غادي نزيدو واحد الطابلو اخر اللي غيكونوا فيه les ventes annuelles ماشي trimestrielles. صافي، مزيان. اذا هنايا بالنسبه ل x i ديالنا غيكون هو le rang ديال les trimestres؟ لا، غيكون le rang ديال les années، لان هو انا قلت لكم راه كيقول لك calculer le coefficient corrélation linéaire entre les ventes annuelles et le rang de l'année. صافي، اذا هنايا غنعمل le rang ديال l'année، يعني الترتيب العيمان. Donc طبعا انا تما عطاولي العام ديال n، n plus 1، n plus 2، n plus 3، n plus 4، donc عطاولي 5 سنين. اذا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. y i، دايما y i غيكونوا هما les ventes طبعا. Donc شنو ventes غيكونوا عندك هنا؟ غيكونوا عندك les ventes annuelles. صافي، اصلا اذا مشيتي معايا تما l'annexe، غتجبر في كل عام، غتجبر تما ال total de l'année. شفتو هذيك colonne الاخرانيه. Donc حتى الا ما كانتش عطاتها لك، ساهله. انت شنو غادي تعمل باش تعطيني ال ventes annuelles مثلا العام الاولاني اللي هو n؟ غتجمع ال trimestre الاول زائد ال trimestre الثاني زائد ال trimestre الثالث زائد ال trimestre الرابع، يعني 110 زائد 90 زائد 75 زائد 150 كتعطيك 425. صافي، العام الثاني عاود 480، هنايا 498، هنايا 565، وهنايا شحال كانت عندنا هذيك؟ 595، هذيك 95. صافي، هذيك 9 ماشي 3. مزيان. اذا طبعا دابا قلنا عاود باش نحسبو حنايا ال coefficient corrélation r، ضروري غتكون كتحتاج عاود x i ناقص x barre، غتحتاج y i ناقص y barre، غتحتاج الضرب ديالهم، يعني الضرب ديالهم هادو. صافي، هي هنايا، وغتحتاج x i ناقص x barre au carré، وغتحتاج y i ناقص y barre au carré. اذا هنا نبداو، يعني قبل ما نجي نعمل x i ناقص x barre au carré، ضروري خصني نمشي نحسب x barre. اذا نرد البال، x barre ديالي انا شنو غتكون كتساوي؟ هي la somme ديال x i، c'est-à-dire 15 divisé par 5 divisé par n. n هو العدد العيمان اللي عندك هنا. صافي، دابا حنا خدامين بالعيمان في هاد la question هادي. اذا 15 divisé par 5 est égal 3. صافي، مزيان. بالنسبه ل y barre، y barre شنو غتكون كتساوي عاود؟ هي moyenne ديال les ventes. صافي، ولكن moyenne ديال les ventes annuelles ماشي trimestrielles. اذا اش باش نعمل؟ غتجي غتجمع علي هاد les ventes هادو، السيغما ديالهم اللي هي 2563 divisé par n. n هي 5 في هاد le cas هذا قلنا. صافي، هو العدد les années. Donc ها هي كتعطيني هنايا 512,6، 512.6. اذا هنا عاود غنجيو غنعمل x i ناقص x barre. Donc x i ناقص x barre هنايا غتكون قلنا 1 ناقص 3 ناقص 2، 2 ناقص 3 ناقص 1، 3 ناقص 3 0، 4 ناقص 3 1، 5 ناقص 3 2. طبعا قلنا السيغما ديالها ما غنحتاجهاش. هنا y i ناقص y barre au carré، غادي نعمل 425 moins 512,6 est égal moins 87,6. عاود هنايا 480 moins 512,6 est égal moins 32,6. صافي، نفس الطريقة غنكمل بها الحساب ديالي هنايا. صافي، مزيان. Donc دابا الضرب ديالو x i ناقص x barre مضروبة في y i ناقص y barre. طبعا طريقة معروفة، هادي في هادي كتعطيك هادي، هادي في هادي كتعطيك هادي. صافي، 0 في 14.6 كتعطيك 0. حنا ماشيين. طبعا هادي غادي نحتاجو ال cumul ديالها اللي هو كيعطينا 425، d'accord. Donc دابا نمشي نزيد ال colonne اخر عاود، x i moins x barre au carré. Donc ساهلة، x i ناقص x barre عندك غتمشي تعملها ال carré وصافي. Moins 2 au carré est égal 4، moins 1 au carré est égal 1، 0 au carré 0. صافي، هنايا 1 وهنا 4، السيغما ديالها غتكون هي 10. بالنسبة ل y i ناقص y barre au carré، عاود سهلة. Donc هنايا déjà تينا عملتي y i moins y barre، donc دابا غادي تجي غادي تعمل له ال carré. Donc moins 87,6 au carré est égal 7673,76. D'accord. هنايا عاود moins 32,6 au carré est égal 1062,76، وحنا ماشيين. صافي، بالنسبة للسيغما ديالها هي 18485,2. إذا دابا واش نقدر نحسب coefficient corrélation؟ طبعا. Donc R est égal sigma ديال x i moins x barre multiplié par y i moins y barre، ها هي اللي هي 425 كتكون عندك في البسط، divisé par racine carrée ديال sigma x i ناقص x barre au carré multiplié par sigma ديال y i ناقص y barre au carré. لاحظتي هنايا السيغما د هادي مضروبة بالسيغما د هادي، يعني غنعمل الجذر، عندي شي واحد ينسى الجذر. صافي، وغادي نشبر سيغما ديال x i ناقص x barre au carré، ها هي 10، مضروبة سيغما ديال y i ناقص y barre au carré اللي هي 18485,2. Donc R est égal 0,988. طبعا كما قلنا بلي R ضروري خصو يكون كيخرج ما بين -1 و1. صافي، اذا طبعا هنايا خرج 0.988، قريب من 1. Donc بالنسبة l'interprétation شنو قلنا؟ قلنا on constate que R est proche de 1, entre parenthèses 0,988, ce qui signifie qu'il existe une forte corrélation positive entre les ventes annuelles et le rang de l'année. C'est-à-dire que X et Y varient. هادي varie هادي صافي VARIENT. Donc, c'est-à-dire que X et Y varient dans le même sens. قلنا بالنسبة ل coefficient corrélation هو اللي كيخليني نعرف le lien entre les deux variables, c'est-à-dire X et Y. بحال مثلا X كيكون عندنا هو le temps صافي Y مثلا هو le chiffre d'affaires. يعني R بها كنعرف يعني le lien entre le temps et le chiffre d'affaires. يعني مثلا كل ما زدنا في العيمان كل ما مثلا les ventes كيطلعوا صافي. يعني دائما اذا كان R ديالنا قريب من واحد بحال اللي عندنا هنايا يعني كنقولوا باللي X et Y varient dans le même sens. يعني كل ما مثلا زدنا في العيمان كل ما chiffre d'affaires كيتزاد صافي ال chiffre d'affaires كيطلع صافي واضح مازي. اذا هنا كنكونوا جاوبنا على la deuxième question. ودابا عاد نمشيو نشوفو عاود la troisième question. La troisième question, donc كيقول لك تما calculer les moyennes mobiles centrées. انا زيد صححت لكم تما زيدت لكم ديك centrées. اذا قلنا calculer les moyennes mobiles centrées des ventes trimestrielles. لاحظتوا moyennes mobiles centrées des ventes trimestrielles. يعني دابا عاد غنرجعو عاود للطابلو ديالنا الاولاني اللي كنا خدامين فيه ب les trimestres. اذا هذا الطابلو هذا عملناه غير باش نحسبو coefficient corrélation linéaire صافي en fonction ديال les ventes ولا pardon entre les ventes annuelles et le rang de l'année صافي. Donc دابا كيقول لك calculer les moyennes mobiles centrées. Donc calculer les moyennes mobiles centrées des ventes trimestrielles. مزيان. اذا شنو غادي نعمل دابا؟ Donc غادي نجي اولا غادي نجي وغادي نزيد ديك ال colonne moyenne mobile centrée كما كتشوفوا هنايا. Donc moyenne mobile centrée طبعا d'ordre 4. لاحظتوا هي ما قالتلكمش تسمى في travail à faire كاين يعني انت خصك تعرف عن راسك. علاش؟ حيت قلنا ملي نكونوا خدامين ب les trimestres وتمشي تطلب منك مثلا moyenne mobile centrée عرف ان ضروري خصك تحسب moyenne mobile centrée d'ordre 4 اذا ما قالتلكش من ordre. Donc une fois تشوف انا خدام ب les ventes trimestrielles نعرف ومطلوب مني باش انني نحسب moyenne mobile centrée غادي نعرف انني خصني ضروري نحسب moyenne mobile centrée d'ordre 4 لان déjà العام كيكون فيه 4 les trimestres صافي مزيان. اذا كنعاود هادي راه déjà كنت حضرت كنت شرحتها للناس اللي كانوا معايا في la classe كاملين بيهم les groupes كاملين كنت شرحتها لهم. Donc بالنسبه moyenne mobile centrée قلنا ضروري غادي يكونوا عندي شي واحدين خاويين فوقي وشي واحدين خاويين تحت وغيكونوا فحال بعضهم. يعني اذا كنتي خليتي واحده خاويه فوقي هنا غتكون عندك واحده خاويه، اذا كنتي خليتي جوج خاويين فوقي هنا غيكونوا عندك جوج خاويين. اذا باش تعرف نتينا شنو غادي تخلي يعني شحال السطوره غتخلي خاويين تحت وفوقي شنو غادي تعمل؟ قلنا غادي نمشيو غنطلق من واحد la formule. اولا هاد l'ordre اللي خدامين عليه حنايا هنايا واش هو زوجي ولا فردي؟ Donc l'ordre ديالنا pair يعني زوجي صافي ماشي فردي، هذا ordre pair يعني زوجي 4. اذا ملي يكون عندك l'ordre ديالك زوجي شنو غادي ندير؟ غادي تجي وغادي انا عملت لكم la question numéro 3. Donc on pose la formule suivante. Donc كنعمل واحد la formule ها هي n est égal p plus 1. Donc n هو داك l'ordre اللي خدام عليه نتينا هو 4 كتساوي p زائد 1. Donc p est égal 3 يعني 4 ناقص 1 كتساوي 3. اذا دابا دائما في ال moyenne mobile centrée ملي يكون عندك l'ordre ديالك زوجي بحال اللي عندنا هنايا d'ordre 4 بحال اللي عندك سينا هنايا d'ordre 4 شنو غادي نعمل؟ قلنا donc غادي تجي وغادي ننطلق اولا من هاد la formule هادي وتحسب p. Donc p هي اللي غتخليك تعرف شحال السطوره غتخلي خاويين تحت شحال السطوره غتخلي خاويين من فوقي. اذا puisque دابا حنايا خرجت لنا p 3 ياك حنايا ملي كنكون عندنا l'ordre ديالنا زوجي ماشي زعما غنخلي 3 تحت و3 فوقي، لا هذاك p خصني نقسمها له. ولكن دابا هنا واش يمكن لك تقسم لهم 3؟ غتخلي سطار ونص خاويين تحت وسطار ونص خاويين فوقي، ميمكنش. اذا شنو غادي نعمل؟ واش نحيدو واحد ونخليو غا جوج وديك الساعه نقسمو جوج نعطيوها واحد هنايا واحد من فوقي؟ لا. شنو غادي نعمل؟ غنضطر ان ديك 3 نزيد لها واحد. Donc هادي ما كتقبلش القسمه ياك مزيان. اذا غادي نضطر ان ديك 3 نزيد لها واحد غنرجع 4. Donc 4 يمكن لي نقسمها لهم ولا لا؟ طبعا. Donc غنخلي جوج خاويين فوقي وجوج خاويين. هنايا لتحت وغنبدا الخدمة ديالي طبعا من السطر الثالث هنايا. صافي، مزيان. اذا دابا هادي كيفاش غادي نحسبها؟ Moyenne mobile centrée d'ordre 4 الاولانية اللي normalement غتكون عندي في السطر الثالث. Donc كاينه واحد la formule كنت déjà عطيتها لكم في la classe، كنا كنجوزو بها نيشان moyenne mobile centrée، نيشان من y i moyenne mobile centrée نيشان. اذا كيفاش كنعملها؟ فهمتيني؟ دابا حيت حنايا خدامين في moyenne mobile centrée d'ordre 4، شنو غادي نعمل؟ غادي نجي غندي y i الاولى هادي، صافي، مضروبة في 1/2 زائد y i الثانية زائد y i الثالثة زائد y i الرابعة زائد y i الخامسة مضروبة في 1/2. لاحظتو هاد الأولانية ضربتها في 1/2 وهاد الخامسة ضربتها في 1/2. أرا نشوفو calcul justificatif، ها هو. إذا طبعا عندك هنايا renvoi رقم 1. Donc كيفاش عملنا لها؟ عطينا 110 اللي هي y i الأولانية ضربتها في 1/2 زائد 90 زائد 75 زائد 150 زائد 130 مضروبة في 1/2. صافي، هادشي كامل دابا غادي نقسمو على 4 حيت أنا أصلا خدام moyenne mobile centrée d'ordre 4. صافي، مزيان. إذا لاحظتو هنايا شحال عندك les valeurs؟ عندك واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. Donc puisque حنا خدامين في ordre 4 خصهم يكونوا أربعة ماشي خمسة. ولكن لو جيتي تشوف هنايا، هادي ضربناها في 1/2 وهادي ضربناها في 1/2، يعني هنا عندك غير النص، هنا عندك غير النص. صافي، هنا عندك واحد، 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 يعني فحال اللي عندك أربعة les valeurs هنايا في البسط ديالك. صافي، donc دايما قلنا هنايا في هاد le cas غنكون كنقسم على 4 حيت انا خدام moyenne mobile centrée d'ordre 4، كتعطيك 108,75، ها هي 108,75. صافي، مزيان. عاود هادي كيفاش غادي نحسبها؟ ساهل، هانتينا تشوف شنو غادي نعمل. صافي، دابا حيد لي 110، واضح؟ حيد لي 110، شنو غادي نعمل؟ غتجي غتشبر 90 غتضربها في 1/2 زائد 75 زائد 150 زائد 130 زائد 100 مضروبة في 1/2. طبعا داكشي كامل غنقسمو على 4. Donc renvoi numéro 2، ها هو le calcul justificatif. Donc هنايا 90 مضروبة في 1/2 زائد 75 زائد 150 زائد 130 زائد 100 مضروبة في 1/2، هادشي كامل قسمتو على 4 كيعطيني 112,5. D'accord؟ Donc طبعا بزاف د الناس، كما كنت قلت لكم ديك المرة في la classe، بزاف د الناس هنا ملي غيكونوا كيحسبوا moyenne mobile centrée كيقدروا يدوخوا. مثلا غيوصل هنا مثلا باش يحسب هادي ما غيعرفش مثلا واش غيرجع، غيتلفولو هادوما، ما يعرفش مي غيبدا، مثلا غينسى الترتيب ديالو. ممكن نعطيكم الطريقة كيفاش تعملوا. مثلا اذا كنت انا غنحسب هادي، انا دابا خصني نجبر هادي مثلا هاد 120.375، شنو غادي نعمل؟ ساهله. دابا تينا خدام في moyenne mobile d'ordre 4، ياك؟ شنو غادي نعمل؟ غادي تجينا هنا y i ديك السطر اللي هي 70، صافي، غدي جوج اللي قبل منا وجوج اللي موراها. صافي، يعني غتبدا ب130 مضروبة في 1/2 زائد 100 زائد 70 زائد 180 زائد 133 مضروبة في 1/2. دابا هادي في حالة ما إذا دوختي مثلا ما بقيتيش عاقل على الترتيب اللي ماشي به مي غادي تبدا. صافي، مزيان. اذا بالنسبة ل moyenne mobile centrée هذه هي الطريقة ديال ال calcul ديالو. Renvoi numéro 3 عاود هي. Donc هانتينا شنو عملنا؟ Donc مثلا انا نسيت الترتيب ديالي هنايا مي غنبدا، دوخت ما عرفتش مي غادي نبدا، اش غادي نعمل؟ اما كنفتش دابا هنا على هادي، غادي نجي y i ديالها ها هي 130، ياك؟ غنبدا غندي جوج قبل منا وجوج اللي موراها. صافي، يعني غنبدا 75 في 1/2 زائد 150 زائد 130 زائد 100 زائد 70 مضروبة في 1/2. دايما ديك الأولانية والأخرانية كنضربهم في 1/2 طبعا، وغادي نقسم على 4 داكشي كامل، غادي تعطيني هنايا 113,125. صافي، مزيان. Donc هادي هي طريقة ال calcul moyenne mobile centrée. طبعا في الأول حتى تنزل هاد الشراطي هادوما، صافي، عاد بدا الحساب باش ما تدرونش راسك. مزيان. اذا. طبعا في هاد l'exercice هذا، هاد ال moyens mobiles centrés اللي حسبناهم ما غنعملوش بهم شي حاجه اخرى، غير طلباتهم منا وصافي باش اننا نحسبوهم وننزلوهم، ها هما. Donc بالنسبه كنت هضرت على moyens mobiles centrés في la classe، قلت لكم باللي هادي واحد la méthode اللي نقدر نعاود ننزل بها les ventes ديالي، لان moyens mobiles centrés راه هما les ventes، فهمتوا؟ غير كان شنو الفرق؟ قلت لكم بلي هاد moyens mobiles centrés هادي واحد la méthode اللي كتخليني انني ننزل les ventes ديالي ويكونوا قرابين من بعضهم، يعني كنحاول ما امكن نزيد نقرب les ventes من بعضيتهم، صافي. Donc هنايا، صافي، donc هنايا 108، 112، 113، 116، لاحظتوا؟ يعني قربوا من بعضيتهم بزاف. شوفوا هنا كيفاش كانوا عندك 110، 90، 75، 150، 130، 170، ولكن هنا لا، رجعوا لك بهذا الشكل هذا: 108، 112، 113، 116، 120، صافي، مزيان. اذا دابا جاوبنا على question 3. Donc هي هادي moyens mobiles centrés. طبعا انا كنرجع للطابلو الاولاني، كنزيد فيه les colonnes كاملين، مزيان. نتوما طبعا نهار الامتحان غتضطروا انكم تعملوا هيدا، حيت ميمكنش كل مره نبقاو ننزلوا الطابلو من جديد. ما علينا، اذا دابا نجوزو la quatrième question. Donc la quatrième question كتقول لك تما: présenter le tableau des ventes trimestrielles ajustées en volume ainsi que les coefficients saisonniers، صافي، de l'engin P205 par la méthode des rapports au tronc. Donc هذا ال rapport au tronc هو ال rapport اللي خدمنا به في l'exercice 5. شنو هو؟ ديك ال valeur ajustée او لا y i ajustée او لا كنسميوهم y i tendancielle، صافي، divisé par، pardon، قلنا يعني كنمشيو نحسبو ديك ال y i tendancielle، ديك الساعه كنعملو ال rapport. ال rapport ديالنا كيكون هو y i تقسيم y i tendancielle او لا y i ajustée كنقولوا له، صافي. هذاك هو ال rapport au tronc، هو اللي خدمنا به الحصه اللي فاتت، y i divisé par y i tendancielle، مزيان. Donc دابا هو في هاد la question 4 كيقول لك شي حسب لي ال rapport، لا، هو كيقول لك calculer les coefficients saisonniers par la méthode des rapports au tronc. يعني تينا يعني كيقول لك هذيك ال rapport au tronc نزلو وديك الساعه عطيني coefficient saisonnier، واضح؟ اصلا هذه هي la méthode traditionnelle قلنا، واضح؟ هي اننا نحسبوا y i tendancielle وديك الساعه نعملوا y i تقسيم y i tendancielle ونتحصلوا على ديك ال rapport، وبديك ال rapport كنقدروا نحسبوا ال coefficient saisonnier. يعني في حالة ما اذا ما قال لك والو في التمرين، بحال اللي شفنا في l'exercice 5، اذا قال لك نيشان calculer les coefficients saisonniers ونسينا طبعا ما عرفتش ما يعني ما قالكش من rapport غتخدم به، معروف ال rapport غيكون هو هذا، صافي، rapport au tronc. يعني غتمشي y i غتكون déjà عندك، غتزيد نتينا تحسب y i tendancielle اولا كنسميوهم y i ajustée ولا ال vente ajustée ولا ال valeur ajustée، صافي، وديك الساعه غتعمل y i تقسيم y i tendancielle غتعطيك هاد les valeurs هادوما، واضح؟ مزيان. اذا داكشي اللي عملنا هنايا. طبعا اولا بالنسبه لل vente ajustée ولا y i tendancielle ولا y i ajustée، كيفاش كنعملو نحسبوها؟ دائما كنرجع نعوض في la droite d'ajustement اللي déjà حسبناها في الاول، صافي. Donc 3.071، هنا غن remplacer x ب le rang. Donc تينا هنايا في السطر الاولاني، اذا غاد remplacer ها ب x i اللي هي 1، يعني 3.071 في 1 زائد 95,9045 كتعطيك 98, على ديك 976، مزيان، صافي. Donc renvoi numéro 4، déjà عطيت لكم هنا calcul justificatif، ها هو renvoi numéro 4، ها هي 3,071 multiplié par 1 plus 95,9045 est égal 98,976، d'accord. عاود السطر الثاني شنو غادي نعمل؟ سهله، غنسينا donc y i est égal 3, pardon, y i tendancielle هنايا في السطر الثاني est égal 3,071 multiplié par x. طبعا x غاد remplacer ها ب le rang puisque نسينا هنايا السطر الثاني، اذا x i ديالك هي 2، غتضرب في 2 plus 95,9045، شحال غتعطيك هنايا؟ ها هي عاود انا déjà عملت لكم هنا renvoi numéro 5، هي 102,047، ها هي renvoi numéro 5: 3,071 multiplié par 2 plus 95,9045 est égal 102,047، صافي. اذا نفس الطريقه غنبقى ماشي وانا كنزل بها les valeurs ajustées ou bien les ventes ajustées. هنا. غن remplacer x ب3، غن remplacer x ب4، وانا ماشي. هنا غن remplacer x طبعا ب19، هنا غن remplacer x ب20. هادي هي، هادي 154,254، صافي، واضح. وهادي هي 135,828، صافي، مزيان. اذا puisque انا حسبت دابا ال valeur ajustée، اذا كيصبح في امكاني باش ننزل ال rapport ديالي. Donc ال rapport ساهل، كما قلنا غيكون هو y i divisé par y i tendancielle ولا divisé par vente ajustée. اذا غادي نجي غنعمل هنايا 110 divisé par 98,976 est égal 1,111. ها هي renvoi numéro 6، ها هي déjà عندكم هنايا عاود، ها هي 110 تقسيم 98.976 كتساوي 1.111. عاود هنا الثانية نفس الشيء، نشبرنا 90 divisé par 102,047 est égal 0,882, renvoi numéro 7. ها هي عاود renvoi numéro 7, donc 90 divisé par 102,4 pardon, 47 est égal 0,880 882، صافي. اذا هذا هو ال rapport ديالي. طبعا واش دابا واش جاوبنا على question رقم 4؟ باقي ما جاوبناش على question رقم 4، حيت question رقم 4 كتقول لك calculer les coefficients saisonniers. اذا طبعا حنا كنعرفوا باش نحسبوا coefficient saisonnier ضروري ندوزو واحد ال rapport، soit اكد لي عليه في la question او لا ما هضرليش عليه، ضروري غتكون واحد ال rapport باش تقدر تحسب coefficient saisonnier. Donc ال rapport ديالنا هو هذا. دابا عاد نمشيو نشوفو كيفاش غنحسبو ال coefficient saisonnier. طبعا coefficient saisonnier ضروري غادي نستعنو ديالاش؟ بهذا الطابلو هذا، واضح. اذا هنا ال coefficient saisonnier، هنا غيكون عندي C 1، C 2، C 3، C 4. علاش قلنا؟ حيت حنا خدامين ب les trimestres، صافي، خدامين ب les trimestres، مزيان. اذا وحنا غنكونو مطالبين باش اننا نعدلو prévision ديال العام n plus 5، العام اللي ماجي غنكونو مطالبين باش نعدلو له les prévisions ديال ventes trimestrielles ديالو. هو شحال غيكون فيه les trimestres؟ طبعا اي عام كيكونوا فيه قلنا 4 les trimestres. اذا انت غتكون كتحتاج 4 les coefficients، صافي: coefficient الاول، coefficient جوج، coefficient 3، coefficient 4. كيفاش غادي نعمل نحسب ديك coefficient؟ عاود غنتينا دابا تينا coefficient 1، ياك؟ يعني coefficient ديال premier trimestre. كيفاش غادي نعمل نحسبو؟ غنتينا غادي نرجع داك ال rapport اللي حسبتيه دابا عاد، صافي. غادي تجي هاد ال rapport هذا، ديك المره كنت قلت لكم كنسميوه l'indice saisonnier، صافي، عنده بزاف الاسماء، مزيان. اذا غنجي وغندي ال rapport ديال premier trimestre في la première année اللي هو 100,111 plus ال rapport ديال premier trimestre في la deuxième année. طبعا premier trimestre في la deuxième année هو trimestre رقم 5. اذا غنجي قلنا ال rapport ديال premier trimestre في la première année plus le rapport ديال premier trimestre في la deuxième année plus le rapport ديال premier trimestre في la troisième année plus le rapport ديال premier trimestre في la quatrième année plus le rapport ديال premier trimestre في la cinquième année، وغادي نقسم على العدد ديالهم. اذا ارا نشوفو، ها هو العدد ديالهم شحال. طبعا عندك هنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. إذا عندك خمسة les rapports هنايا، donc نقسم على 5 غادي تعطيني 1.088. Donc بالنسبة les chiffres après la virgule، أنا من الأول ديال l'exercice وأنا كندي ثلاثة الأرقام مورا الفاصلة، واضح؟ ثلاثة الأرقام مورا الفاصلة ب l'arrondissement، يعني إذا كان الرقم الرابع مورا فاصلة كبير من 5 أو لا 5، كنزيد واحد من الرقم الثالث، صافي. كاينين بعض les colonnes تما كانوا فيهم غير جوج الارقام مورا فاصله ولا واحد، حيت هادوك اصلا كيكونوا كيخرجوا هيداك، صافي. اما الفاصله اللي كتكون طويله كندي ثلاثه الارقام ب l'arrondissement، صافي. Donc كيما بديتي كتخدم l'exercice ديالك في الاول غتكمل حتى الاخر. كنتي كدي 3 ب l'arrondissement غدي 3 ب l'arrondissement حتى الاخر، كنتي كدي 4 ب l'arrondissement غديها حتى الاخر عاد، صافي، غتكمل l'exercice ديالك كامل هايداك. اذا كنا هنا كتعطيني 1,088، مزيان. بالنسبه لل coefficient ديال deuxième trimestre، عاود شنو غادي نعمل؟ هانتينا، donc غادي نجي الطابلو ديالي، غنمشي نديك ال rapport، عاود غندي ال rapport ديال deuxième trimestre la première année اللي هو 0,882 plus ال rapport ديال deuxième trimestre في la deuxième année اللي هو 0,875 plus ال rapport ديال deuxième trimestre la troisième année اللي هو 0,820. 21 plus le rapport ديال deuxième trimestre عاود في la quatrième année اللي هو 0,820, pardon, 828 plus le rapport ديال deuxième trimestre في la cinquième année اللي هو 0,794. صافي، مزيان. اذا وعاود غنقسم على العدد ديالو، ها هي. Donc هي كتعطيني هنايا، نقسم على 5 طبعا غتعطيني 0,840. اذا بالنسبه لل coefficient الثالث والرابع صافي، معروفه la méthode دابا، ياك؟ Donc ساهله. بالنسبه للثالث هانتوما عاود غنمشي لديك ال rapport، غادي ندير ال rapport الثالث la première année plus ال rapport الثالث ديال la deuxième année زائد هذا زائد هذا زائد هذا. صافي، عاود نقسم على 5، كتعطيني شحال؟ كتعطيني هنايا كتعطيني 0,678، ها هي. وهذا coefficient ديال quatrième trimestre كيعطيني 1,395. مزيان. اذا بالنسبه la moyenne هنايا، la moyenne ديال coefficient saisonnier، donc غادي نجمع هاد les coefficients saisonniers اللي حسبت، واحد زائد جوج زائد ثلاثة زائد هاد، pardon، هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا، وقسم على العدد ديالهم، la moyenne قسم على 4 طبعا. صافي، يعني هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا تقسيم 4، شحال غادي تعطيك في ال calculatrice؟ غادي تعطيك 1.00025. Donc انا شنو قلت لكم؟ قلت لكم انا من الاول كندي ثلاثه الارقام مورا فاصله ب l'arrondissement، يعني اذا كان الرقم الرابع مورا فاصله كبير من 5 ولا كيساوي 5 كنزيد واحد للرقم الثاني، pardon، للرقم الثالث. مزيان. اذا دابا انا مادام خرجت لي 1.00025، واش غنزيد واحد للرقم الثالث؟ طبعا لا، لان هنايا عندي جوج، الرقم الرابع هو جوج، صغير على 5، اذا غنكتفي ب1.000 اللي هي واحد. اذا فهاد le cas هذا ما يكونش عندك واحد ال colonne اخرى ديال coefficient saisonnier corrigé. صافي، دابا باقيين عاقلين، كنا شفناها في واحد l'exercice، exercice 4، كنا شفنا فيه coefficient saisonnier، كنا حسبناه وما خرجتناش la moyenne واحد، donc اضطرينا باش اننا نزيدو واحد la colonne اخرى وسميناها coefficient saisonnier corrigé. مزيان، حيت ضروري قلت لك هنا la moyenne خصها تكون واحد ولا بد. صافي، اذا هنا عاد كنكونو جاوبنا على la quatrième question. دابا بالنسبه la cinquième question، la cinquième question كيقول لك faire une prévision du volume des ventes de l'engin P205 pour chacun des quatre trimestres de l'année N plus 5. كنعملو les prévisions ديال N plus 5. صافي، اذا prévision ديال N plus 5 سهله الصراحه. Donc غادي نمشي نعوض la droite d'ajustement، وما تنساش انك تضرب في ال coefficient saisonnier، انا كنأكد لكم عليها. صافي، اذا هنايا اول وحده غنبدا بها هي Y 21. علاش؟ حيت نسينا اصلا les trimestres ديالك من العام n حتى للعام n plus 4 هما 20، 20 trimestres، 20 trimestres. صافي، اذا ال trimestre رقم 21 غيكون هو ال trimestre الاولاني د العام ديال n plus 5 اللي نسينا خصك تعمل له prévision ديالو. صافي، اذا y 21 est égal 3,071 multiplié par x، c'est-à-dire 21، هنايا x غنرومبلاسيها ب 21، صافي، plus 95,9045. هادشي كامل، يعني تينا حتى تحسب لي هاد la droite d'ajustement. صافي، عاد ديك الساعه اللي غيخرج لك غتضربو في coefficient saisonnier. شنو coefficient saisonnier؟ الاولاني، حيت انا قلت لك trimestre 21 غيكون هو ال trimestre الاولاني n plus 5. صافي، اذا نتينا غادي تضرب في ال coefficient ديال premier trimestre. صافي، هذا 1.08، 1.088 غتعطيك هنايا 60، pardon، غتعطيك هنايا 174,510. هادي هي ال prévision ديال premier trimestre في n plus 5. صافي، عاود هنايا y 22، طبعا بالنسبه la droite d'ajustement اللي كنعوض فيها هي اللي حسبناها في الاول l'exercice، ها هي. صافي، هادي. صافي، اذا عاود قلنا بالنسبه لل trimestre الثاني ديال n plus 5 كيكون هو trimestre 22. Donc la droite d'ajustement غادي نرومبلاسي x ب 22، غنحسب هادي كامله اللي في وسط المعقوفه، وديك الساعه نضرب في ال coefficient saisonnier. شنو ال coefficient saisonnier؟ طبعا هذا الثاني، لان قلنا ال trimestre رقم 22 هو ال trimestre الثاني ديال n plus 5، donc غنخدم ال coefficient جوج. صافي، donc نفس الشيء بالنسبه les autres trimestres، يعني جوج les trimestres كيبقاو لنا نفس ال calcul. طبعا هذا الثالث ضربت coefficient الثالث، وهذا الرابع ضربت coefficient الرابع. صافي، و x كنرومبلاسي، هنا رومبلاسيت x ب 23 وهنا رومبلاسيت x بهذا ب 24. صافي، اذا حاولوا ما امكن. تشوفوا التصحيح كامل وتعاودوا التمرين ديالكم بيدكم، وديك الساعة اللي عنده شي question ولا شي حاجة ساعة لونسيوها لي في groupe واتساب. السلام عليكم، الله.